أنا منتمي غصب عنك، غصب عن اللي خلفوك، منتمي لهالوطن بدون هدية وبدون رشوة وبدون منصب، لأنه أصلا ماليش وطن غيره. الأرض وبعتوها، والمستقبل طلع وهم، طلع خراب، خليتوا كرامة الناس كلها بالأرض. أنت منتمي لهالوطن للي بتهبروه من هالوطن. سووا مصنع، لمين مصنع؟ لوزير سابق. لمين الجامعة هاي ما شاء الله؟ لمسؤول حالي. ماكلين الأخضر واليابس، مسويين هالبلد مزرعة. ما خطرش ببالك انه اولادنا راح يضلوا جعانين، وانه اولادكم راح يحكموا اولادنا ويصيروا وزراء عليهم؟ ما هي بلدنا. الفقير لازم يخلف فقير، والوزير لازم يخلف وزير، ونازلين تنصحوا فينا جوعوا من اجل الوطن. اسمع، انا بقبلش من اي عرش شبعان ينصحني اني اصبر على الجوع. اقول لك عليها وجه ابوك، لا بدنا الديمقراطية ولا بدنا الحرية اللي بدكم اياها نمارسها على كيفها. هاتين على الشعب الديمقراطية، فكرونا بقر. انت بتحكي عن انتماء والديمقراطية؟ طب جيب لي اسم ابن او بنت مسؤول في هالبلد يتخرج قبل 10 ايام وبعده ما توظف. اذا ابوه ما بده يوظفه، يا بيفتح له مصنع، يا بجيب له وكالة اجنبية زي اولاد الاكارم اللي تعرفهم. وكل ما دق الكوز بالجره لازم الشعب يكون كبش الفدا، وكل ما ضربته فص لازم احنا ندفع الثمن بحجة الانتماء والنخوه والشهامه والولاء. تعال مين تشاطروا؟ تشاطروا على واحد مسخن بيسرق رغيف خبز عشان يشبع اولاده خبز، وبتتركوا اللي بيسرقوا ملايين بحجة انه فيش اثباتات. شموا شموا طلعت ريحتكم.